السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية. درس من دروس التعليم العتيق السنة الثالثة إعدادي. كنتمنى أن الدروس الماضية تكون أنها ساعدتكم في امتحانات ديالكم. بهذه المناسبة كنهنئ الأشخاص أو الطلبة اللي حصلوا على شهادة البكالوريا. كنتمنى لهم التوفيق والنجاح في المسيرة ديالهم المتبقية، مسيرة الدراسة الجامعية وكذلك المهنية إن شاء الله. بالنسبة لهذا الدرس ديال اليوم، الدرس ديال لا فوا باسيف إلى فوا أكتيف أو لا فوا أكتيف إلى فوا باسيف. إلا بغينا نقولوا لا فوا أكتيف لا فوا باسيف. لا فوا أكتيف هي الجملة اللي كيكون فيها فيرب، كيكون فيها سوجي verbe complément d'objet direct. يعني فيما كنسمعوا لا فوا اكتيف، لا فوا اكتيف هي سوجي verbe COD اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هذا هو لا فوا اكتيف. لا فوا اكتيف سوجي verbe COD اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. مزيان. هاد لا فوا اكتيف كنحولوه لا فوا باسيف. شنو هي لا فوا باسيف؟ هادشي اللي غادي نشوفو بعد قليل، ولكن قبل ما نبدا كما القاعده ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو لي فيديو مع الزملاء ديالكم مع الاصدقاء ديالكم باش تكون استفاده عامه. بيان، غنعطيكم واحد الجمله اللي هي جمله بسيطه من لا فوا اكتيف وغادي نحولها لا فوا باسيف. بالمناسبه هذا الدرس يعني الاول كاين ثاني تتمه ديال هذا الدرس. دابا غنعطيكم الاساسيات باش تعرفوهم، شنو هو لا فوا اكتيف، شنو هو لا فوا باسيف. في الثاني يعني في الدرس الثاني ديال لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف غنتعمقوا شويه في هذا الدرس على بركه الله. بيان، لا فوا اكتيف كما قلت لا فوا اكتيف كيكون سوجي فيرب COD اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. سوجي فيرب COD. فيما كيكون عندنا سوجي فيرب COD اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت كنقولوا سي لا فوا اكتيف. باش كنعرفوا COD؟ COD باين. Le professeur explique. Le professeur explique quoi? Le professeur explique quoi? La leçon. يعني ديما سي او دي كنلقاوه بكوا. داكوغ؟ كي كوا كي. هاد الدرس راه شفتوه في السابعه في الثامنه. المهم لو بروفيسور اكسبليك لا لوسون. لو بروفيسور اكسبليك كوا؟ لا لوسون يعني سي او دي. داكوغ؟ سي او دي هو لا لوسون. هذه هي لا فوا اكتيف سوجي فيرب سي او دي. مزيان. الا بغيت نحولها لا فوا باسيف اش كندير؟ كما قلت لكم سي او دي كيكون في الاخر ديال لا فوا اكتيف يعني سوجي فيرب سي او دي. اش كندير؟ كناخذ السوجي اللي كاين في لا فوا اكتيف كنرجعو للاخر ديال الجمله وكناخذ سي او دي كنردو للاول. يعني هنايا كناخذ السوجي كنرجعو للاخر في لا فوا باسيف وكناخذ السوجي وكناخذ لا يعني كناخذ سي او دي كيكون في الاول والسوجي كنرجعو في الاخر. غنشوفو كيفاش. Le professeur explique la leçon. Le professeur sujet verbe COD. إلا بغيت نحول لا فوا باسيف كنرجع سي او دي الاول وكناخذ سوجي كنردو في الاخير. يعني هنايا لو بروفيسور اكسبليك لا لوسون. فين هو سي او دي؟ لا لوسون راه كنبدا بها هنايا. لا لوسون هنايا اش عندي؟ اكسبليك لو فيرب اش من لو طون هذا؟ او بريزون. كناخذ لو فيرب être présent. لا لوسون اي. لو فيرب être présent هو اي. يعني انا كناخذ سي او دي كنردو في الاول وكيولي السوجي هنايا. يعني هنا كيولي السوجي سي او دي كيولي السوجي. هنايا كندخل لو فيرب être
et expliquer. Là, le verbe être au présent. يعني être au présent. علاش être au présent؟ حيت عندي هنايا au présent. هنا عندي le présent كندير le verbe être au présent. زائد ماذا؟ اش كيكون هذا؟ participe passé du verbe. Expliquer. Expliquer, j'ai le participe passé du verbe expliquer. Participe passé. يعني كناخذ هنايا COD كنرجعو sujet. كندير l'auxiliaire être. La leçon est. كندير le verbe explique. هنايا كنردو le participe passé ديالو اللي هو expliquer. هنا كندير l'accord ديال 2 علاش؟ حيت عندي la leçon يعني féminin est expliqué. يعني إلا جمعنا هذا كامل اش كيعطينا؟ expliqué. اش من لو طون هذا؟ passé composé. صحيح. Le passé composé شنو هو؟ l'auxiliaire être au présent plus le participe passé du verbe. وفين هو لو سوجي؟ هنا في هذه الفاز الاولى لو بروفيسور اكسبليكي لا لوسون. فين هو لو سوجي؟ هو لو بروفيسور. لو سوجي هنايا كنرجعو بار لو بروفيسور. كنزيد عاوتاني هاد بار. إلا لاحظتوا هادو كتبهم بلون مغاير حيت هادو اللي كنضيفو et au par. وكتولي la leçon est expliquée par le professeur. Par le professeur, c'est le complément. صحيح, c'est le complément d'agent. Le complément d'agent. Le complément d'agent. C'est le complément d'agent par le professeur. هنايا غادي نعاود. عندنا la voix active. La voix active شنو هي؟ Sujet, verbe, COD اللي هو le complément d'objet direct. مزيان. إلا بغيت نحولها la phrase أو la voix passive. اش كندير؟ كناخذ COD كنديرو في الأول كيولي sujet. كنزيد et troisième personne du singulier. La leçon est. هذا le verbe نصرف le présent يعني كنصرف le verbe être au présent. هذا le verbe explique كنرجعو البارتيسيب باسي ديالو. هذا السوجي كندير ليه par وكنكتبو par le professeur. Le professeur explique la leçon. المعنى ديالها الأستاذ كيشرح الدرس. La leçon est expliquée par le professeur. الدرس تم شرحه من طرف الأستاذ. La voix active, la voix passive. La voix passive من بين الخصائص ديالها être au par. فيما كتشوف الجملة فيها par le professeur, par le directeur, par la maîtresse, هذا c'est la voix passive. ركزوا شوية معنا. C'est la voix passive. يعني باش نعرف la voix active خص يكون عندي sujet, verbe, COD اللي هو le complément d'objet direct. باش نعرف la voix يعني la voix passive خص يكون فيها COD يولي sujet. خص يكون فيها être le verbe être plus le participe passé إلا جمعناها كامل c'est le passé composé. يعني le verbe être au présent plus زائد participe passé du verbe يعني هذا le participe passé ديال هذا le verbe اللي كاين هنايا زائد le sujet اللي كاين في la voix active كيولي par le professeur وكيولي عندنا le complément d'agent. يعني هادشي اللي عندنا في هذا الدرس كاين التتمه ديالو حيت غنشوفوا لي طون. هنايا درت لو فيرب être au présent حيت عندي لو بريزون. كون كان عندي هنايا لامبارفي خصني ندير لو فيرب être à l'imparfait. كون كان عندنا لو فيتور خصني ندير لو فيرب être au futur. كون كان عندنا لو باسي كومبوزي خصني ندير لو فيرب être au passé composé. وهادشي اللي غادي نشوفوا في الحصه المقبله مع التتمه ديال الدرس ديال لا فوا اكتيف اي لا فوا باسيف. يعني هنايا لا فوا اكتيف شكون هي؟ شنو هي لا فوا اكتيف؟ sujet verbe COD اللي هو le complément d'objet indirect. La voix passive شنو هي la voix passive؟ La voix passive هو ان COD اللي عندي في la voix active كنحولو لو sujet يعني لا COD كيرجع له يعني كيرجع الاول و لو sujet اللي كاين في la voix active كيولي في الاخر وكنزيد ليه par. مثال هنايا le professeur explique la leçon. La leçon est expliquée par le professeur. وبطبيعة الحال la voix passive خص يكون فيها l'auxiliaire être زائد le participe passé du verbe اللي عندك في la voix active زائد par في الاخر اللي كندير لو sujet ديال la voix active. نتمنى ان الدرس يعني مفهوم. كان عندكم شي تساؤلات ولا شي تعاليق تكتبوهم لي في لي كومونتير يعني في التعاليق.
الدرس المقبل ان شاء الله غادي يكون كذلك لا فوا اكتيف لا فوا باسيف، ولكن غنتعمقوا شويه فيها. الا لاحظتوا هنايا عندنا الدرس ديال لا كونجيغيزون اللي خصكم باش يعني لا كونجيغيزون و لو بارتيسيب باسي لو بارتيسيب بريزون خصكم باش تعرفوهم، يعني لو بارتيسيب باسي سورتو لو بارتيسيب باسي. نتمنى ان الدرس وصلكم بخير وعلى خير. كما قاعده يعني عجبكم الفيديو غديروا لايك، ما عجبكوش الفيديو غديروا ديسلايك. يعني اشتركوا في القناه ولا كان عندكم اي تساؤل ولا اي اقتراح يعني اكتبوا لي في لي كومونتير. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.